في بلدة صغيرة بعيدة وسط غابات باردة، كانت بتعيش واحدة اسمها شارلوت وينتز. كانت بتعيش لوحدها في بيت خشب قديم على أطراف القرية، ومحدش كان يعرف عنها كتير غير إنها بتصنع دمى بتفاصيل دقيقة بشكل غريب. كان الناس بيقولوا إن الدمى بتاعتها واقعية لدرجة إنك تحس إنها بتبصلك لو فضلت تبص ليها كتير. في البداية كانت شارلوت مشهورة بين الناس إنها بتصنع دمى للأطفال الأغنياء، لكن الغرابة بدأت لما الأطفال نفسهم بدأوا يختفوا واحد ورا التاني، وفي كل مرة بيختفي فيها طفل كانت شارلوت بتعرض دمية جديدة بنفس ملامح الطفل المفقود، ابتسامته وشعره وعيونه، وكأنها صورة طبق الأصل منها. الناس بدأت تشك فيها لكن مفيش دليل واضح يدينها. وفي يوم واحدة من الأمهات أقسمت إنها سمعت صوت ابنها في بيت شارلوت. الصوت كان ضعيف كأنه جاي من تحت الأرض وبيقول ماما أنا هنا. وفي الليلة دي الأهالي قرروا يواجهوها ودخلوا بيتها. البيت كله كان ضلمة والهوا تقيل كأنه في ريحة موت، ولما فتحوا باب القبو لقوا مشهد محدش قدر ينساه. غرفة كاملة مليانة دمى واقفة في صفوف طويلة، كل دمية كانت واقعية بشكل مريب، وفي الزاوية كانت في أدوات غريبة، دم مجفف وكتب سحر قديمة وأدوات عليها دم. يقال إنهم لقوا دمى لابن المرأة اللي اختفت بنفس الملابس اللي كان لابسها يوم فقدانه. الغضب سيطر على القرية والناس وقرروا يحرقوا بيتها وهي جوه، لكن لما النار خلصت ما لقوش جثتها. ومن بعدها بدأت الشائعات تقول إن روحها لسه بتتنقل بين الدمى القديمة، وإن أي بيت فيه دمية قديمة ممكن يكون فيه جزء من روح شارلوت وينتز. بيقولوا إن بعض الناس لحد النهاردة بيحلفوا إنهم شافوا دمية بتحرك عينيها لوحدها، أو بيحسوا إن في صوت خافت بيقولهم هل تحب أن تكون دمية جديدة؟ لكن الحقيقة إن كل القصة دي مجرد أسطورة حضارية، أو زي ما بيقولوا قصص كريبي باستا، ودي بتبقى قصص خيالية بتنتشر على الإنترنت من حوالي 20 سنة، ومفيش أي دليل على وجود شارلوت وينتز ولا بيت ولا أطفال ولا حتى القرية اللي اتقال إنها كانت فيها. هي مجرد حكاية رعب صنعتها الإنترنت، لكنها نجحت تخلينا نحس بالخوف، لأنها بتلعب على فكرة الرعب اللي جوانا كلنا، الخوف من المجهول ومن العيون الزجاجية اللي ممكن تكون بتراقبنا في صمت. لو عندك دمية قديمة في بيتك بص فيها كويس الليلة، يمكن تشوف شارلوت وهي بتبتسم. لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة، واستناني في فيديوهات تانية كتير. مع السلامة.